واحد الفيديو درتو على حساب واحد داسيا كتشبه الفولفو XC90 بزاف، دخل واحد سب لي الوالدة الله يرحمها. ما فهمتش انا الشركة ما هي ديال بوه، ما هي ديال جدو، ما عنده فيها اسهم، ما حتى الشطابه ما كيشطبش داك الشركة لداخل، بعيد كل البعد عليها، وها هو خدام كاع فيها، كاع حنا نديرو خدام فيها مدير ديالها ولا ما عرف شنو هو كاع. عندك فيها شي اسهم ولا شي حاجة، ولا عندك فيها شي طاقة، شي دخله ولا ما عرف شنو نقول لك. الحمار شريف عليك، ما عرف شنو نقول لك الزنديق، والله ما عرف شنو نقول لك الزنديق بالله العلي العظيم. انت يا تجي تسب واحد ميت ما هضر معاك ما تكلم معاك ما والو، بسبب واحد خور دار تعليق فيديو كذا علق عليه هضر، جيتي انت دخلتي تسبو. باش كيقول لك الجنة عقبه، باش كتدخل الجنة راه خاصك تمشي في واحد العقبة صعيبة والشوك والزاج وما عرف شنو، كتزطم بزاف د الحوايج. ولكن جهنم هي حدوره، غير طلق راسك تعود فيها، حدوره سهلة، غير طلق راسك وغادي تجي هبط تخرج فيها. شرح لي شنو ربحتي نتايا ولا حتى هادوك دابا اللي راه كيسمعوني دابا، هادوك اللي كيسبوا واحد، كيسب واحد على حاجة بعيدة عليه، ما هي في الملك ديالو، ما هي ديالو، ما هي عائلته، ما هي ديال جارو، ما هي حتى شي واحد من المقربين ديالو، داخل وكيسب شركة كبيرة عالمية. يعني غدا قدام الله غادي توقف وتبقى انت كتحاسب مع داك الانسان على واحد الشركة ما عطاتك حتى شي حاجة، ما عطاتك حتى، ما كتعترفش بك اصلا انت واش موجود ولا ما موجودش. شنو ربحتي الموسخ دابا؟ شنو ربحتي؟ ولا عمرك قريتي الحديث ديال الرسول صلى الله عليه وسلم ديال ياتي وقد شتم هذا وضرب هذا واكل مال هذا واخذ مال هذا وبزاف فيها. سير تقرا، سير تقرا، الله يقراو عليك يا الشيطان. ونسولوك تقول مسلم، الله يسلم عليك عزرائيل يا الشفار.